مدرس رسم بيضرب الطالب 5 حصان عشان نسي الاستيكة، و10 عشان نسي المسطرة، ولستة طويلة كل ما تنسى اكتر كل ما هضربك اكتر. لمدرس بيقعد الطلبة زي الصنم، ايدك على رجلك، ممنوع تفتح بقك، ممنوع تهمس، ممنوع رموشك تتحرك، اول ما اخش الفصل لازم تقف وما تقعدش غير لما اديك ظهري واكتب على السبوره. لدكتور المحاضره بتاعته 1.5 ساعة بيقعد يرغي 1.5 ساعة في مغامراته وانجازاته، وبيبدا يشرح المحاضره في 10 دقايق بعد المحاضره، في حين انه مش هيمتحنك في انجازاته ومغامراته. لممنوع تحول لقسم تاني جوه كليتك، لممنوع تخش المعهد العالي للسينما لان انت خريج ثانويه ازهريه. في الفيديو ده بحكي قصتي المأساويه مع التعليم المصري وليه سبته بعد ما دخلت هندسه ودخلت عماره. في الفيديو ده بتكلم باسم كل الطلبه، باسم كل الناس العاقلين اللي ما عرفوش يوصلوا صوتهم في يوم من الايام، او ما كانش عندهم الجراءه، او ما كانش في منبر يطلعوا يقولوا فيه الكلام ده. ما تحكمش على اي كلمه او اي جمله هقولها غير لما تسمع الفيديو كله، لان الفيديو ده مكمل لبعضه. ولو معترض على اي حاجه انا قلتها اكتب لي في الكومنتات، قول انا معترض عليك في الحته دي، ولو موافق لكلامي قول لي برضو في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك عشان الفيديو يوصل لكل الناس. خلصنا المقدمه، يلا نبدا بقى على الهادي واحكي لكم القصه من البدايه. وطبعا مش هنسى افتتح الفيديو اهلا يا اصدقائي، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. في فيديو النهارده مش هتبلع التعليم بتاعنا. تعليمنا خرج من حيز التعليم وتنمية المهارات والمواهب لحيز الفشخرة والتباهي. انا ابني في كلية ايه، انا ابني متخرج من كلية ايه. خرج من حيز فهم واستيعاب الطلاب اللي احنا عندنا منهج 150 صفحة لازم نخلصه، اللي فهم فهم واللي ما فهمش عنه ما فهم. التعليم في مصر وفي بعض الدول العربية ما هو الا اختبار قدرة الطالب على الحفظ، ما بتتعلمش مهارات حقيقية. من ساعة ما بتخش الحضانة بتبدأ تتعلم حاجات تانية خالص، تبدأ تتعلم الكره، تكره الصحيان بدري، تكره المدرس او المدرسة اللي بتعاملك وحش، تكره الطالب اللي بيتنمر عليك. ونروح لتاني مهارة بنتعلمها، انك تتعلم انك توافق على اللي انت مش عايزه. انت هتلبس اليونيفورم ده، ممنوع تاكل في الحصه، ممنوع نزول الحمام، ازاي يا جدع تعمل حمام، ممنوع تتكلم مع اللي جنبك. فاكرين نفسهم بنصلي وقت الحصص ولا ايه؟ ويا ريت في حاجه مفيده فعلا بتتقال في الحصص. معظم الحصص هراء، لا تعليم فيها ولا تربيه. نبدا نتعلم مهاره جديده وهي الصبر. تصبر على الوقت اللي ما بيعديش جوه المدرسه، تصبر لغايه ما جرس الفسحه يرن اللي هو 10 دقايق، الجرس يرن من هنا تطلع بره، الجرس يرن تخش جوه تاني. تصبر لغايه ما تاخد افراج وتروح. تصبر في انك تحفظ مواد وتواريخ وحاجات انت كطفل مش مستوعبها. بس خد يا حبيبي احفظ الخريطه دي، احفظ الجغرافيا دي، احفظ التاريخ ده وانت مش فاهم اي حاجه. فعلا احنا كاطفال ما بنتعلمش اي حاجه توسع مداركنا، اي حاجه تخلي مخنا يشتغل. لو الطالب او الطفل طالع من بيت متربي فيه تربيه كويسه، التربيه بتضيع لمجرد سلوكيات خاطئه من المعلمين او من الاطفال او من الطلبه التانيين اللي طالعين من بيوت اقل تربيه. معظم مدارس الابتدائي ولا فيها تعليم ولا فيها تربيه. الطالب الشاطر هو اللي بيكون اهله علموه القراءه والكتابه بره المدرسه. انا واحد من الطلبه اللي اتعلمت القراءه والكتابه الصحيحه على ايد ابويا وامي. المدرسه ما كانش ليها اي دخل بالموضوع. الاسره او البيت اللي بيعتمد ان عياله هيتعلموا في المدرسه الكتابه الصح والقرايه الصح ما بيحصلش. العيال بتطلع ضعاف قراءة وكتابة. فهل ده دور المدرسة ان الطالب يروح زي ما جه؟ هل دور المدرسة ان الطالب يروح معقد نفسيا للبيت؟ مشاكل في المنظومة كلها وما تلاقيش حد بيتكلم على الحاجات دي. قابلني مدرسين ومعيدين ودكاترة مؤهلين علميا بس غير مؤهلين تربويا ونفسيا، ما بيقدروش يوصلوا المعلومة للطالب. المعلومة جوه دماغه بس ما بيعرفش يوصلها. او مدرس عنده مشكلة في النطق او بيتلعثم. انا ذنبي ايه كطالب ان انا اقعد مش فاهم او مشتت بسبب ان انا مش عارف اسمع؟ ليه ابذل مجهود كبير عشان افهم ايه اللي بيتقال؟ لازم المدرس او الدكتور ده يبقى مؤهل في كل حاجة، اخلاقيا، علميا، نفسيا. مش معنى ان حد خد ماجستير او دكتوراه فبقى مؤهل انه يشرح للطلبة. هو عنده علم فاهم هل هيقدر يوصل العلم ده للطلبة اللي قدامه؟ هل هيقدر يتعامل معاهم؟ طلبة كتير مننا كرهت حياتها وكرهت التعليم وكرهت المادة وكرهت الكلية بسبب المعيد او الدكتور. اعرف دكاتره ومعيدين معقدين نفسيا بيتباهوا ان اكبر نسبه سقوط بتبقى في الماده بتاعتهم. ده فإن دل فإنما يدل ان في مشكله عندك انت، مش الطلبه كلها هي اللي عندهم مشكله في الماده بتاعتك، في طريقه تدريسك ليها، في طريقه توصيلك للمعلومه. اعذروني لو انا قاسي في الكلام شويه، بس فعلا في طلبه كتير بتعاني جوه المدارس والجامعات ومحدش بيسمع منهم. انت كطالب غير مسموع، ما عليك الا السمع والطاعه. المفروض ان الاستاذ او الدكتور او المعيد ده معلم ومربي في نفس الوقت. لازم يكون فاهم قوي فن التعامل مع الطلبة اللي قدامه.
معظم الدكاتره والمعيدين بيتعاملوا مع الطلبه اللي فهمهم قوي او بيستوعبوا بسرعه، انما الطالب اللي استيعابه ضعيف وفهمه بطيء يولع، مش مهم، مش تبعي. ايه المشكله اما يسقط يعني؟ في مرحله المدرسه مثلا لما طفل بيعاقب طفل عشان خطف منه حاجه او عشان شتمه او عشان ضربه، فلما المدرس بيجي يتعامل مع الموقف ده بيروح يضرب الطفل الاولاني عقابا ليه. ما هو انت يا مدرس يا ذكي عملت نفس الموضوع، الطفل كان بيعاقب الطفل بالضرب، انت عملت نفس الموضوع. فن التربية مش مجال الفيديو ده، فمش هدوس في الحتة دي اكتر من كده، بس انا هنا حبيت اتكلم عن اهمية التربية، مش مجرد رزع مادة علمية ويمشي. بالمناسبة مش المنظومة التعليمية بس هي اللي بتهدم في الطالب وبتوقف مخه، اولياء الامور ساعات بيشاركوا في الموضوع، وكلهم بيشتركوا في نفس الجريمة ضد الطفل او الطالب ده، بداية انه يدرس حاجة مش حاببها. ابن خالك دخل صيدلة هتخش صيدلة زيه، وهنفتح لكم اكبر مجموعة صيدلات في الجمهورية. التعليم وصل لمرحلة ان اولياء الامور بيخلوا عيالهم يتعلموا على مزاجهم عشان يرضوا غرورهم هم. انا دخلت ابني كلية كذا، انا علمته كذا، انا دفعت له كذا. نادرا لما تلاقي ولي امر بيسال ابنه انت عايز تتعلم ايه يا حبيبي؟ حابب مجال ايه؟ حابب تبقى دكتور؟ حابب تبقى مهندس؟ حابب تبقى مذيع؟ حابب تبقى مدرس؟ حابب تخش الكليه دي ولا لا؟ لا مفيش. بتلاقي ضغط من الاهالي، انت المفروض تخش كذا، انت المفروض تجيب مجموع كذا، واليوم اللي بيحصل فيه عكس رغبات الاهالي بتبقى مندبه ومناحه واكن متلوم ميت، يمكن اكتر من الميت بيزعلوا عليه 3 ايام وخلصت. لا، دول بيفضلوا يعايروا في الطالب مدى الحياه، يا اللي ما دخلتش كليه كذا، يا فاشل، يا اللي ابن عمتك دخل كذا. كلهم بيتفننوا ان الطفل ده من اول ما يخش الحضانه لغايه ما يخلص الكليه يبقى على دماغهم هم وعلى مزاجهم هم. مش مطلوب انك كطالب تعبر عن رايك او عن رغبتك، انت حابب تتعلم ده ولا مش حابه، حابب الماده دي ولا مش حاببها. يا جدع ده حتى المواد الفنيه زي الرسم مثلا، انت كطالب لو مش حابب الرسم مطلوب منك انك ترسم، مطلوب ان حد في البيت يرسم لك، بس تيجي راسم. بنضحك على بعض. كان عندي مدرس معقد نفسيا في مرحله الابتدائي، كان عامل لسته، ناسي الالوان هتنضرب مش عارف كام عصايه، ناسي كراسه رسم هتنضرب، ناسي ويقعد يجمع. انت كطالب بيقعد يجمع لك هتنضرب 50 عصايه لمجرد انت ناسي الحاجات دي كلها. كان اسمه محمود عبد الله. ده من النوع اللي ممكن يكون عنده موهبه فنيه، بس تربويا ده ما ينفعش يتعامل مع طلبه اصلا. من ضمن المشاركين في الجريمه اللي بتحصل ضد الطلبه دي المجتمع ككل، لما يقعد يحط معايير ان كليه طب وصيدله وهندسه دول الناس اللي بتفهم ودول اذكى الناس، وان انت لو واحد من الناس دي تبقى فالح، مش من الناس دي تبقى فاشل. وهم كليات القمه اللي المجتمع صنعه، وهم ان اللي يخش الكليات دي هيبقى من اغنى الناس. واقعيا دلوقتي سوق العمل بيقول حاجه تانية، في وظايف تانية كتير ممكن دخلها يعدي الدكتور والمهندس والصيدلي. مش كل الطلبه حابه تبقى دكاتره او صيادله او مهندسين. ليه المجتمع يبص لهم بنظره دونيه او نظره مش كويسه وان دول اي كلام؟ المجتمع اللي بيوقف كل حاجه على التعليم. عشان تشتغل لازم يبقى معاك شهاده، عشان تتجوز لازم يبقى معاك شهاده، عشان تفكر تعمل مشروع وانت سنك صغير لازم تخلص تعليمك. في حين ان واقعيا ممكن الطالب ده يبدا حياته بدري، ينفع يشتغل، ينفع يتجوز، ينفع يفتح مشروع، وان الشهاده دي مش شرط. اللي مجتمعنا العقيم مش عارفه دلوقتي ان الناس ممكن تشتغل بمهارتها وبدماغها، وان الشهاده دي عامل من العوامل. انا واحد من الناس بحكم المجتمع مش معايا شهاده لغايه دلوقتي، بس اشتغلت مع شركات ومع ناس من كل دول العالم. بحكم المجتمع مش معايا شهاده، بس عايش في اغلى دوله عربيه بمهارتي وبدماغي. ومش شغال في شركه ومش شغال عند حد ومش شغال مرمطون زي ما المجتمع بيوصل للناس ان اللي معهوش شهاده ده هيتمرمط. في بعض الشهادات ملهاش اي 30 لازمه، ولا الطلبه بتتعلم حاجه جوه الكليه ولا شهادتهم بتنفعهم. عندك مثلا زي الكليات اللي بتقعد 4 سنين مجرد بتحفظ في ملازم وبتروح تسمعها في الامتحان. ال4 سنين دول لو استفادوا بوقت الكليه فيهم في حاجه تنفعهم هيبداوا حياتهم بدري، دماغهم هتشتغل بدري، هيبقى عندهم فرصه ان هم يعيشوا حياه افضل بدري. في كليات ملهاش لازمه اطلاقا. في اولياء امور بتجبر عيالها انها تخش كليه 4 أو 5 سنين، ممكن تكون الكليه دي مش رغبه الطالب اطلاقا ومش هتفيده هو بحاجه، بس عشان حجه ان يبقى معاك شهاده يا حبيبي، عشان الناس يا حبيبي، عشان تعرف تتجوز يا حبيبي، عشان تعرفي تتجوزي يا بنتي. اكنه هيتعلم في الكليه مثلا، او هتتعلم في الكليه البنت دي مثلا ازاي تفتح بيت، ازاي تبقى مسؤوله، ازاي تتعامل مع جوزها او ازاي تتعامل مع اطفالها. دي بتقعد تحفظ في كلام نظري وتسمعه في الامتحان، وفي الاخر نفرح ده انا بنتي معاها شهاده، ده انا ابني معاه شهاده. ايوه، وفادته الشهاده دي بايه؟ اتعلم ايه؟ المجتمع العقيم بتاعنا بيحكم اذا كان الشخص ده مؤهل للجواز ولا لا بناء على الشهاده بتاعته. يقولوا للبنت انت سوقك هيقف لو ما اتعلمتيش، في حين ان البنت دي ممكن تكون اكتفت من التعليم خلاص، او مش عايزه تدرس حاجه مش حباها او حاجه مش على مزاجها، مش عايزه تدرس. بس لا، لازم تدرسي، لازم تروحي تحفظي في الملازم عشان نظره المجتمع. تلاقي مثلا اب او ام يجبروا بنتهم يخشوا كليه معينه عشان بنتهم تشتغل شغلانه معينه، واللي هو بعد الكليه دي البنت بتتجوز ولا بتشتغل، بس اللي هو تحكم وخلاص. انا الاب او انا الام هتدرسي زي ما انا عايزه وتشتغلي زي ما انا عايزه، وفي مرحله ما هتتجوزي اللي احنا عايزينه. بس الجواز مش موضوع
موضوع الفيديو ده خليه على جنب دلوقتي. المجتمع العقيم والفشخره بالتعليم الوهمي هي اللي صدرت لنا التعليم الموازي، هي اللي صدرت لنا المعاهد والكليات الخاصه لمجرد ان ابنهم يخش كليه معينه او ياخد اللقب، مش عشان ابنهم حابب يتعلم ده. تلاقي الاب او الام مثلا خايفين ان ابنهم يحول من كليه لكليه عشان راي المجتمع. حد يسيب كليه هندسه يا حبيبي؟ ازاي تدرس تربيه رياضيه يا ابني؟ لا، انت تخش الكليه اللي احنا عايزينها اللي المجتمع عايزك تخشها. مجتمعنا العنصري العقيم لما بيجي يتعامل مع حد اقل من 22 سنه بيتعامل معاه بناء على هو في سنه كام او بيدرس ايه، في حين ان السنه الدراسيه اللي الطالب فيها دي لا تمثل اي شيء، تعليم وهمي بداخلها، ما استفادش اي حاجه واقعيا جواها، ما فرقتش سنه 5 من سنه 6، كله حفظ والطالب بينسى الكلام بعد اخر امتحان. اقسم بالله بننسى الكلام ما بنفتكرهوش. ماده الرياضيات ماده الفهم احنا بنحفظ المسائل نخش نكتبها في الامتحان، وقت ما بنخرج من الامتحان الماده خلصت بالنسبه لنا. المدرسين عارفين كده، اولياء الامور عارفين كده. تحس ان منظومه التعليم اللي اتعملت لنا من 100 او من 200 سنه دي اتعملت عشان تلهي الشخص في اول 25 سنه من حياته. اهم 25 سنه في حياتك ممكن تضيعهم في ولا حاجه، ولا عقلك بيكبر، ولا بتشتغل على نفسك، ولا ليك رأي في حياتك، ولا ينفع يبقى ليك تطلعات. لا، المجتمع هو اللي بيتحكم فيك، ابوك وامك هم اللي بيتحكموا فيك. انما ما ينفعش تخرج عن الاطار ده، لازم تقعد لك 16 17 سنه تتعلم، وبعد كده سنه ولا 3 اجباري، وبعد كده تخش في دوامه الشغل عشان تكون فلوس عشان تتجوز. هوب قفلت 30 سنه يا معلم، حرقت اهم 30 سنه من حياتك. عارفين لو السنين دي بنضيعها في حاجه مفيده او بنتعلم فعليا او بنشتغل على نفسنا او بنشتغل وبنجيب فلوس او بنحقق نجاحات حقيقيه مش نجاحات وهميه. نجاحي ان انا اتعلمت حاجه فعلا، مش مجرد ان انا عديت سنه مبروك يا حبيبي خلصت 6 ابتدائي، مبروك يا حبيبي خلصت 3 اعدادي، في حين ان ممكن الطالب ده ما يكونش اتعلم اي حاجه، بس هو امتحانات كتب فيها وعدى ونجح وخلاص. كمان ممكن يكون نجح بالغش، واللي معظم الطلبه بلا استثناء بينجحوا بالغش او بيجيبوا المجموع اللي هم جابوه بالغش. معظم اللجان اللي انا امتحنت فيها كان فيها غش يا جدع. ده حتى امتحان تالتة ثانوي في احدى اللجان حصلت مكالمة تليفون من موبايل انا شخصيا، مدرس عمل مكالمة لمدرس تاني عشان يسأله على مسألة معينة، وعرف الإجابة وقالها للطلبة كلهم. نطلع من حتة المجتمع العقيم دي للقوانين العقيمة اللي موجودة من قبل ما احنا نتولد، بداية من المجموع اللي يدخلك كلية، اللي هو انت ممكن تكون حابب مجال معين بس مش هتخشه بسبب المجموع، والقانون الأكثر غباء مثلا لو دخلت كلية معينة وفيها اقسام جوه الكليه اللي هو نص درجه ما تدخلكش قسم تاني، لو انت حابب القسم التاني ده ما تعرفش تخشه. كان ليا واحد زميل مثلا ما عرفش يخش قسم عماره على نص درجه، وكان اشطر من نص الطلبه الموجوده في قسم عماره، واللي هو لو دخل قسم عماره كان ابدع، بس اضطر يخش قسم تاني عشان نص درجه ولا عشان درجه. الاكثر غباء وجنونا لما تبقى جايب مجموع قسم معين وتلاقي السيد عميد الكليه منع التحويل من قسم لقسم. في كليه هندسه في السنه اللي حبيت احول فيها من قسم عماره كان في واحد اسمه الدكتور عادل القاضي، كان منع التحويل بسلامته من قسم لقسم، اللي هو انت هتفضل في القسم اللي دخلت فيه، ما عجبكش القسم اولع في القسم، اسقط في القسم واخرج من الكليه. لما قررت بعدها ان انا ما احضرش امتحانات وما اروحش وحصل استنفاذ جيت احول لكليه تانية، قلت لهم انا حابب اعلام عايز احول اعلام، قال لي لا انت مالكش تحويل غير ل 17 كليه، اللي هو انت يا قانون او يا مؤسسه شفت الشخص اللي قدامك ده نافع للكليات دي ولا لا؟ هل هو حاببهم ولا لا؟ هل عرفت انا نافع الاعلام ولا لا؟ في حين ان انا لو كنت دخلت اعلام كنت هبقى احسن من الناس اللي متخرجه اوريدي، يمكن احسن من المعيدين اللي بيشرحوا في الكليه. انا واحد احتكيت بسوق العمل بدري، عملت الشغل اللي الناس بتعمله في مشاريع التخرج من قبل ما اخش الكليه، بس بناء على القوانين اللي اتحطت واللي بيمشوا عليها بدون اي تفكير ضيع رغبات واحلام الطلبه براحتك. في اللحظه اللي فكرت اسيب الازهر فيها خالص وقلت اروح مثلا معهد العالي للسينما ولا اكاديميه فنون مسرحيه، اخش الاقي لك في الشروط يا معلم ان ممنوع طلبه الثانويه الازهريه. ايوه يعني مش فاهم ليه برضه هنا المجتمع العقيم هيرجع تاني يتحكم فيك. خش اي كليه يا حبيبي، لازم يبقى معاك شهاده. خش خد تجاره مثلا، هو انا عايز تجاره؟ انا مش عايز اشتغل محاسب، مش عايز اشتغل في بنك، مش عايز اخش مجال التجاره اصلا. لا، لازم يبقى معاك شهاده، ادرس اي حاجه، خش تربيه، خش اي كليه سهله. هل انا حابب الكليات دي؟ لا. بالمناسبه اضطريت احط ورقي في كليه تجاره عشان اعرف اطلع بطاقه واعرف اطلع باسبور. طول ما انت مش في كليه او مش في مدرسه ما تعرفش تطلع بطاقه ولا تعرف تطلع باسبور. والحمد لله طلعت البطاقه والباسبور وطرت وقلت لهم سلام عليكم، شوفوا حد غيري اتحكموا فيه ودخلوه كليه مش عايزها. انا اوريدي جربت مره جوه كليه هندسه ما حبيتهاش او ما كانتش بتخليني اقوم اعمل المطلوب فيها بمزاجي. اي نعم كان في شويه كسل مني وان انا ما اديتهاش حقها برضه، بس الكليه ما كانتش مشجعه ان انا اروحها خالص. الحقيقه قابلني معيدين ودكاتره فايدتهم في الحياه ان هم يعقدوك ويكرهوك في نفسك وفي الماده، يخش يقولك انت ما بتفهمش حاجه، انت موجود في الكليه هنا ليه؟ قابلني معيدين فايدتهم في الحياه ان هو بيجوا يتفسحوا في السكشن ويخش يتريق على ده ويتريق على ده ويروح، انما يعلم الطالب او يقول له حاجه مفيده لا، هو فايدته في الحياه انه يخش يعلق عليك ويسفه من الشغل اللي انت عامله
ويطلع. في معيدين يخشوا يبصوا لك بنظره الدونيه وان انت اقل منهم وان انت لسه طالب مفعوص، اعمل فيك اللي انا عايزه. رسالتي لصناع القوانين: عدلوا القوانين الغبيه اللي موجوده في الكليات والجامعات. شوفوا حل لحوار المجموع اللي بيدخل الكليه ده. خلي الطالب اللي حابب يخش كليه معينه مثلا يدرسها عن بعد، اديله المواد دي يذاكرها بره الكليه، اعمل له محاضرات اونلاين يتفرج عليها، نزله يحضر كام سيكشن في الكليه ويروح يمتحن في الكليه، شوفوا هينجح في الحاجات دي ولا مش هينجح. لو نجح اهلا وسهلا يكمل في الكليه، ما نجحش يبقى ما تنفعلوش. بالمناسبه افتكرت حاجه هنا، في دكاتره تقول لك لا ما سجلش المحاضرات بتاعتي، وياكوا حد يسجل المحاضره. ما هو انا لو طالب وسمعت المحاضره وفهمتها وانا في البيت، ايه المشكله يعني؟ ولا هو انزل واحضر واتبهدل على الفاضي؟ لو في مواد ينفع تتشرح اونلاين تتشرح اونلاين، وفر فلوس ومجهود الطلبه. رسالتي للساده المسؤولين عن التعليم: استعينوا بالناس الخبراء وبالدكاتره اللي سابت لكم البلد ومشيت، وما تستعينوش بالموجهين ووكلاء الوزاره اللي عندهم 60 و65 سنه. العقليه دي خلاص وقفت، مش هيعرف يطور تعليم. طرق التعليم اتطورت جدا اليومين دول. هات الطلبه اللي كره النظام التعليمي بتاعك دي واسمع منها. حاولوا التعليم يرجع لهدفه الاصلي، مش سبوبه للمدرسين وسبوبه لرجال الاعمال وسبوبه للمطابع وسبوبه للمكاتب وسبوبه للناس اللي بتأجر للدروس الخصوصيه وسبوبه للكانتين وللمطاعم اللي بتفتح جوه المدارس والكليات وسبوبه اللي بتوع مخابز العيش الفينو. التعليم هدفه انه يفتح مخ الطالب، يخليه يشوف بكره عامل ازاي، مش يقفل مخ الطالب وحفظه اللي في الكتاب وخش امتحن. مهم جدا جدا يتحط مناهج ليها علاقه بسوق العمل، مناهج ليها علاقه بالحياه بعد الكليه، زي صناعه المال وادارته، مبادئ التسويق اللي من غير التسويق ده الشخص مش موجود على ارض الواقع اصلا. التسويق الالكتروني مهم جدا دلوقتي في اي مجال، الكلام ده ما بيتدرسش في الكليه. في مجالات دلوقتي في ارض الواقع ملهاش كليات، ولو ليها كليات ما بيتدرسش فيها الحاجات اللي بتتعمل في سوق العمل. حتى كليه الاعلام اللي كنت عايز اخشها اصلا انا كنت عارف ومتاكد ان اللي هدرسه فيها ملوش علاقه بارض الواقع. كنت هقعد ادرس في كلام نظري مهم طبعا، بس مش هو بس المهم، الجانب العملي اهم واهم. ما بتدرسش مثلا في كليات الاعلام احدث الكاميرات الموجوده في السوق، ما بتتعلمش البرامج الجديده اللي كل يوم بينزل فيها تحديث. في كليات بتدرس المونتاج نظري اقسم بالله، عشان تقطع الفيديو بتضغط على كذا، فاكرين نفسهم في حصه الحاسب الآلي بتاع اولى ابتدائي. نرجع لموضوعنا تكمله لصناع المناهج: منهج عن الصحه النفسيه والعقليه، منهج عن حل المشكلات، منهج عن الاسعافات الاوليه، منهج عن الثقافه الجنسيه، ايه الصح وايه الغلط. ما هو كل الكلام ده هيقابلنا بعد ما نطلع من الكليه، بس ما بنتعلموش جواها. بالمناسبه انا ذكرت اخر نقطه دي بالتحديد لان الطلبه في مرحله اعدادي وثانوي اوريدي بتتثقف عن الموضوع ده وبتعرف معلومات عنه ومعلومات مغلوطه، وفي ناس بتروح تجرب بنفسها. فلما يعرفوا مثلا ان في عاده بتبقى ادمان بعد كده، او مثلا ما ينفعش يتفرجوا على حاجات عشان ما تاثرش عليهم عقليا وبدنيا، فلما يعرفوا المواضيع دي ويعرفوا ايه الصح من الغلط سواء مثلا في المدرسه او سواء في البيت، او كمان البيت بيتجاهل الموضوع ده، او الناس الكبار بتغمي عينيها عنه ويسيبوا عيالهم واللي يحصل يحصل، مع ان لا حياء في الدين ولا حياء في العلم. بس لا، ازاي نتكلم عن المواضيع دي؟ رسالتي للمجتمع: كل واحد يخليه في حاله، الله يخليكم. يعني ركز في شؤونك الداخليه بدل ما تقعد تبص العيله دي ابنها دخل ايه والعيله دي ابنها دخل ايه والواد ده عمل ايه والبت دي عملت ايه. رسالتي للمجتمع والاسره واولياء الامور: القصه مش انا متخرج من ايه او معايا شهاده ايه، القصه انا حابب ادرس ايه وحابب اشتغل ايه. هل انا هبقى حابب اللي انا بدرسه ده وشغوف بان انا اتعلمه واعرف فيه معلومات اكتر واروح ابحث بنفسي عن اللي انا بتعلمه، ولا مجرد مجبر؟ القصه مش قصه تدرس كذا او اشتغل كذا عشان الفلوس. رسالتي لاولياء الامور: ما تحكموش على ابنائكم ان هم يدرسوا حاجه معينه او ياخدوا شهاده معينه او تخليهم يدرسوا اللي انتوا ما درستوهوش، او انك تطبق رغباتك على ابنائك. وبلاش حته انا المتحكم وانا الكبير وانا اللي مخلفك فتسمع كلامي دي. بس انا كده خلصت كلامي. اتمنى الفيديو ده يوصل للناس المسؤولين، يوصل للمجتمع، يوصل لاولياء الامور، عشان فعليا عقليتنا كمجتمع او كاولياء امور او كطلبه محتاجه تتغير في حته التعليم دي، وان التعليم محتاج ياخد اهميه اكتر من اي حاجه تانية. بالتعليم ترقى الامم، بالتعليم الحقيقي مش بالتعليم المزيف. لو حد معترض على حاجه انا قلتها قولوا لي في التعليقات وان شاء الله نتناقش فيها، ولو انا كلامي صح قولوا لي برده في الكومنتات. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، ولو اول مره تشوفوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم اي حاجه انا هعملها. برده ده الانستجرام بتاعي لو حد حابب يتابعني هناك. شكرا على المشاهده، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.